بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الكحه، من السعال الحاد، من الالتهاب الحلق او الحنجره، كذلك من نزلات ديال البرد، يعني مروحين. اليوم غنعطيكم واحد المضاد حيوي، يعني واحد لانتيبيوتيك اللي تيقضي على الفيروسات اللي كياتاكي لك، يعني دوك الفيروسات، خصوصا واننا في الفصل هذا ديال البرد يعني كيكثر هاد لاغريب وهاد الكحه يعني كتكثر. فهاد الوصفه هذه اللي غنعطيكم وصفه كتقوي الجهاز ديال المناعه. سبحان الله، يعني غتاخذوا معلقه من هذا المشروب هذا، غادي توقفوا على رجليكم، حتى ولو كنتوا شربتوا يعني بزاف ديال الادويه والو ما فاتتكم حتى شي حاجه. هاد الوصفه هذه اللي غنعطيكم غترجعوا تشكروني عليها في التعليقات. وصفه يعني كتقوي لك المناعه ديالك، كتاتاكي الفيروسات، كتقضي على دوك التعفنات اللي كتكون في الصدر وكتخرج لك دوك التعفنات. ووصفه يعني من اول يوم غتحسوا بواحد الراحه. والناس اللي عندهم داك الحريق او اللي عندهم واحد البحه ديال الصوت، هاد الوصفه هذه راها زوينه بزاف، وصفه مقويه. وانا متاكده اللي جرب هاد الوصفه هذه غادي تولي معتمده عنده، يعني بدون ما تستعملوا الادويه. وصفه زوينه بزاف، الطريقه ديالها سهله، غير تبعوا معايا خطوه بخطوه، وكذلك تعرفوا معايا على طريقه الاستعمال ديالها. غادي نبداو على بركه الله. ما تنسوش دعموني بواحد لايك للفيديو، وكذلك شاركوا هذا الفيديو هذا باش حتى نتوما ديو الاجر. بزاف الناس يعني غيستافدوا منه، خصوصا واننا كيف ما قلت لكم في هذا الفصل هذا ديال البرد يعني بزاف الناس محتاجين هذه الوصفه هذه. وخليوا لي شي تعليق زويون وغنبداو على بركه الله. اول مكون عندنا في الوصفه اللي هو البصل، او لا ناخذ واحد البصله اللي تكون متوسطه، اللي غنقطعوها بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا، يعني قطع صغيره بهذه الطريقه. كنستعملوها يعني كامله، غير تكون بصله متوسطه، لا كانت كبيره غديروا نص ديالها بهذا الشكل. ومن بعد غندوزو لثاني مكون اللي هو الثومه. كما كتشوفوا معايا غناخذوا 3 الفصوص ديال الثومه اللي يكونوا كبارين شويه، وحتى هما غادي نقشروهم وغادي نقطعوهم. بالنسبه للناس اللي عندهم يعني ضربهم البرد كيكحوا وما يعني شربوا الدواء، ما خلوا ما داروا وصفات والو، يعني داك المشكل عندهم مازال، يعني مازال تيكحوا، مازال عندهم الصوت ديالهم يعني ما باقيين باحين، وعندهم حتى لاغريب. هاد الوصفه هذه اللي غادي تستعملوها ان شاء الله هي سهله، يعني غتستعملوها غادي من اول يوم غتلاحظوا الفرق. من اول يوم سبحان الله، يعني غير غتناولوا واحد المعلقه غادي تحسوا بواحد الفرق، واحد التحسن. وهاد الوصفه هذه 3 ايام راها ما كتبقى حتى حاجه، يعني كتنظف لك حتى الرئتين، وزوينه بزاف، يعني كتعالج هاد المشاكل ديال لاغريب وهذا الشيء. وكذلك يعني كتقتل لك دوك الفيروسات، يعني كمضاد حيوي، زوينه بزاف، يعني من اروع الوصفات اللي غادي تجربوهم. وهاد الوصفه هذه صراحه بغيتكم ديروها، وحتى الناس يعني اللي في هذه الفتره هذه يعني ما صحيحتهم مزيان وبخير الحمد لله، غير هاد الوصفه هذه حاولوا ما امكن انكم تقيدوها تبقى عندكم، يعني غتنفعكم ان شاء الله. لا قدر الله يعني وتصابيتوا بهاد لاغريب اولا بالكحه، هاد الوصفه هذه غديروها في الاول، راها غتاتاكي لكم ديك الفيروسات، وتاتاكي لكم يعني داك المشاكل يعني ديال لاغريب، يعني من الاول غادي ان شاء الله تشافوا. كما شفتوا معايا الثومه قطعناها قطع صغيره. وكذلك عندنا هنا ثالث مكون اللي هو الزنجبيل اولا سكينجبير طري. كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل كناخذوا قطعه هكا وغنقطعوها قطع، حتى هي قطع صغيره بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. طريقه سهله، المكونات ساهلين كذلك. من بعد غناخذوا هاد المكونات هادو ب3 اللي وجدنا كما كتشوفوا معايا،
وغادي نديروهم في واحد الاناء او واحد الطنجره او واحد الكاسرونه بهذا الشكل هذا. غادي ناخذ هنايا رابع مكون اللي هو الزعتر. كما كتشوفوا معايا غناخذ الزعتر غناخذ ملعقه كبيره. بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. هنا بالنسبه لهذه الوصفه هذه الدور ديالها يعني ملي غنتناولوها يعني كتحفز لينا الخلايا المناعيه يعني في الجسم ديالنا، وكتزيد يعني من القدره ديال الجسم انه يكافح لينا هذه الالتهابات او هذه الالتهابات اللي كنتصابوا بها ملي كيجينا هاد نزلات البرد والانفلونزا يعني الزكام. فالثوم تيحمي لينا ديك الخلايا ديالنا يعني ديال الجسم ديالنا و تياتاكي لينا هاد الفيروسات. هنا ضفت الماء كما كتشوفوا معايا وزدنا نضيفوا واحد الملعقه ديال الكركم. الكركم يكون طبيعي مطحون على اليد كما كتشوفوا معايا. يعني الكركم كتشريو عويدات وكطحنوه عند العطار يعني قدام عينيكم وكتستعملوه في هذه الوصفه هذه. بالنسبه هنا الكركم تديروا ملعقه كبيره. هنا من بعد ما درت هاد المكونات على النار كتخليهم واحد المده ديال ما بين 15 ل 20 دقيقه وكتطفيو عليهم النار. هنا غادي نصفي هاد الوصفه بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. من بعد ما صفينا هاد الوصفه غناخدو الحامض او الليمون كما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو. كناخدو واحد نص ديال حامضه او الليمونه كنقطعوه دوائر بهذا الشكل هذا. هنا بالنسبه للزعتر اللي استعملنا في هذه الوصفه تيعالج لينا يعني الكحه، تينظف لينا الصدر من داك البلغم. كذلك هو يعني مفيد في تقويه يعني الجهاز ديال المناعه، كيقوي لينا الجسم ديالنا، وتيحتوي على فيتامين سي وعلى بزاف ديال الالياف. كذلك فيه الحديد، فيه المنغنيز، يعني مفيد جدا. وهادو هما الفيتامينات اللي كيكون محتاجهم الجسم ديالنا في هذه الفتره هذه خصوصا ديال المرض يعني كيكونوا مرضين. خدينا دوك الدوائر وضعناهم في هذا المشروب كما كتشوفوا معايا صافي، وكنخليو هذا المشروب حتى كيبرد. تنغطيو عليه يعني كنغلقوا على هذه القنينه على هذا المشروب وتنديروه في الثلاجه. كنبقاو ناخذ منه جوج معالق يعني في الصباح، وكذلك ممكن يعني تناولوه قبل النوم. هذا المشروب هذا زوين بزاف، غادي ان شاء الله تستعملوه وتحسوا بواحد التحسن وبواحد الراحه، وغيعالج لكم كاع المشاكل ديال هاد النزلات البرد وديال الكحه. وهادشي كامل ان شاء الله غتخلصوا منه بهذه الوصفه هذه. نتمنى انكم هذه الوصفه هذه ما تخليوهاش عندكم، بارطاجيوها ماكسيموم توصل اكبر عدد من الناس. كذلك ما تنساوش تخليوا لي اللايكات ديالكم، وتنقول لكم شكرا لكم على المتابعه. الله يشافي ان شاء الله كل واحد يعني مريض، الله يشافيه، والله يرزقكم ان شاء الله الصحه والعافيه وطول العمر. وغنقول لكم تهلاو ليا في راسكم مره اخرى، وفي امان الله.